أعزائي المشاهدين، كنت عايز أقول لكم على حاجة في عربية نيسان صاني N17. حاجة بتساعدنا أوي في تشخيص المسفاير، وتوفر علينا حل مانيفولد وتغيير بوجيهات من غير داعي، أو حتى عشان تبقى عارف مكان المسفاير فين. بص، أنت بعد ما بتخش على الإنجن كده بتختار الأكتويشن تيست، وبتنزل تحت كده الباور بالانس، وعلى حسب ما انت عايز تشوف داتا او مش عايز تشوف. تمام. العربية دايرة عندنا هنا دلوقتي. لو دوست كده على واحد بتعطل السلندر نمرة واحد، ونشوف الار بي ام اتغير. تمام. وبتحس بالهزة في العربية لما بتخلص تعمل ريست. وعندك السلندرات 1 و2 و3 و4، بتجرب عليهم واحد واحد لغاية ما تشوف المكان اللي ما بيتغيرش. تمام. كده بتعرف مكان الميس فاير فين. ولو الميس فاير في 3 أو 4 يبقى حظك حلو ومش هتحل منفذ. تقدر تطلع الكويلات وتبص على البوجيهات من غير ما تحل منفذ. أتمنى تكون المعلومة فادتكم، وشكرا وإلى اللقاء.